صباح الفل. يا رب تكونوا بخير. وأهلا بيكم في حلقة جديدة في البودكاست. النهاردة هنتكلم عن شوية تعبيرات فيها كلمة قلب في اللهجة المصرية. طبعا كلمة قلب أو طبعا القلب هو عضو مهم جدا في الجسم، وكل اللغات تقريبا فيها تعبيرات فيها كلمة قلب. بس التعبيرات دي أحيانا طبعا بتكون مختلفة بين لغة والتانية. آه، فالنهاردة هنتكلم عن تعبيرات فيها كلمة قلب في اللهجة المصرية. طبعا قبل ما أبدأ كالعادة بفكركم إنه في سبتايتلز مع الفيديو لو الفيديو صعب بالنسبة لكم. أول تعبير معانا النهاردة هو تعبير حد قلبه خفيف أو قلبه ضعيف. الاتنين ليهم نفس المعنى بالظبط. حد قلبه خفيف أو قلبه ضعيف يعني حد بيتوتر بسرعة، بيخاف بسرعة. يعني مثلا لو حصل حاجة وحشة مثلا، ممكن مثلا نقول ما تقولهاش الخبر دلوقتي، هي قلبها ضعيف. تمام. هنا معناها او ممكن اقول ما تقولهاش الخبر دلوقتي، هي قلبها خفيف. هنا معناها انه هي بتخاف وبتتوتر بسرعة جدا، ومش هتقدر تستحمل الخبر مثلا دلوقتي. فطبعا كلمة قلب خفيف موجودة في لغات تانية بمعنى مختلف. عشان كده أحيانا التعبير ده ناس بتفهمه غلط أو بيلخبط بعض الناس. لأن مثلا في الإيطالي مثلا أكوار ليجيرو معناها إنه يعني حد يعمل حاجة بقلب خفيف، معناها إنه يعمل حاجة معينة من غير ما يفكر كتير، من غير ما يفكر من غير ما يخطط كتير، أو من غير ما يفكر في العواقب اللي ممكن تحصل. فطبعا المعنى مختلف تماما، ملهاش علاقة بالتوتر أو كده. برضو في الفرنساوي avoir un cœur léger، يعني لو حد خد قرار معين أو عمل حاجة معينة، ان يبقى عنده قلب خفيف معناها انه يكون مرتاح للقرار او اللي هو خده، او الحاجة اللي هو عملها. انه يكون يعني راضي عن نفسه ومرتاح وما عندوش اي قلق. طبعا في الانجليزي كلمة light hearted مختلفة خالص. هي معناها طبعا انه حد مسلي وحد ظريف يعني بشكل عام. آه، ف... فده اول تعبير معانا. وعلى فكرة ممكن في مصر بنستخدم التعبير ده، يعني مثلا لو حد لو بتقول لحد خبر معين فهو بيتوتر فبيقول اعمل ايه، فممكن تقول ما يبقاش قلبك خفيف او ما يبقاش قلبك ضعيف. تمام. هنا معناها انه
ما تتوترش، ما تقلقش، ما تخافش. العكس هو حد قلبه جامد. طبعا عارفين كلمة جامد يعني بالانجليزي solid. فممكن على فكرة تقول خلي قلبك جامد او خلي قلبك جامد، يعني ما تخافش، ما تتوترش. هي العكس من قلب خفيف. يعني مثلا لو حصل خبر وحش لحد، ممكن نقول هو ممكن تقول له الخبر مفيش مشكلة، هو قلبه جامد. تمام. قلبه جامد يعني هيقدر يستحمل الخبر، وهيكون هادي ومش هيتوتر. تمام. طبعا نفس ممكن نستخدم تعبير تاني زي قلبه حديد. طبعا هو الحديد هو جامد، فبنقول حد قلبه حديد، يعني قلبه جامد، يعني ما بيخافش بسرعة أو ما بيتوترش. تمام. التعبير على فكرة نفس برضو المعنى قلب جامد. ممكن حد ممكن نقول انه حد قلبه ميت يعني قلبه ميت، يعني برضو ما بيخافش. طبعا التعبير ده غريب شوية يعني، لكن هو تعبير ليه نفس المعنى، انه ما بيتوترش او ما بيخافش بسرعة. تمام. وعلى فكرة بالمناسبة كلمة قلبه حديد ليها معنى مختلف. مثلا في الفرنساوي يعني لما بنقول على حد avoir un cœur d'acier، يعني قلب حديد، معناها انه حد شخصيته حادة شوية، او حد صعب في التعامل مع الناس. فهنا المعنى مختلف تماما. فآخر تعبير معانا طبعا في هو تعبير دولي، هو انه حد يكسر قلب حد تاني، او شخص يكسر قلب شخص تاني. طبعا معناها انه يجرح الشخص عاطفيا. لكن ده تعبير دولي، يعني تقريبا في كل اللغات التعبير ده ليه نفس المعنى ونفس الاستخدام. فدي التعبيرات بتاعت النهاردة، وأتمنى الفيديو يكون عجبكم، وأشوفكم في الحلقة الجاية.